محاولة في الطيران. شعر أديب كمال الدين. طار اللقلق لقلق طفولتي بعيدا بعيدا، غير أن اللقاء به ظل حلما ينمو فيه كما تنمو النار في فوهة البركان. وأسفاه يا حروفي الغامضات، وأسفاه يا نسائي الضائعات، وأسفاه يا أقنعتي التي لا تكف عن فضحي، وأسفاه يا سنيني التي يلاحق بعضها بعضا دون معنى أو بعض معنى، وأسفاه يا عري الذي أحاط بي كما يحيط الجنود برجل عسل. في أزمنة الكراسي السود تصغر أحلام الطيران كل يوم، تصغر حتى تصبح بحجم حبة رمل. من أنت؟ من أنت حتى أكتب إليك إلياذتي المعاصرة؟ اكشفي عن أنانيتك حتى أريك يتمي، واكشفي لي عن بخلك حتى أريك نخلتي، واكشفي لي عن غموضك ومؤامراتك حتى أريك وضوحي وسذاجتي، واكشفي لي عن موتك حتى أريك قيامتي. لست سوى طفل سقط في البحر بحر الحروف فغرق حتى بكته الحروف. لست سوى راهب تعرت أمامه بنفسجة بضة بيضاء فارتجف طوال حياته. لست سوى ريشة سقطت من طائر ذبيح. لست سوى سين التسويف والمماطلة والمجيء الذي لا يجيء. يا لقلقي متى تجيء حتى أكف عن البكاء؟ متى تجيء حتى أكف عن البكاء؟ متى تحط حتى أكف عن الدموع؟ متى تحط حتى ألمس السعادة في منقارك الدافئ وأحس بصباي يضحك في بياض ريشك العجيب. لا يزال اللقلق يحوم حول قلبي الذي صادره الموت والجوع والنار، قلبي الذي صادره حلم الطيران. فما الذي سأفعله؟ فما الذي سأفعله أنا الذي لا أملك يدين للكلام ولا ساقين للطيران ولا شفتين للتذكر ولا ذاكرة لمزاولة السحر ولا سحرا لاقتناص لقلقي العجيب. أديب كمال الدين.